صباح الخير، صباح الفل، صباح الورد، صباح الياسمين. كيصبح مزيان الحمد لله. المهم هنا خوتي هذوك الهمبرغيسات اسبق. ايوا اختي راكي صايبتيهم وحطيتيهم تما، باغي يقولوا لك خليهم. ضروري شافوني البارح كنصايبهم في الليل مع تعشاو وداك الشيء ويقولوا لي عطيتينا العشاء عاد درتيها. قلت لهم صافي، قالوا لي غدا ديرها لنا ماما. قلت لهم صافي سيروا سيروا حتى الغدا ورانا نديرها لكم، دابا سيروا تنعسوا. ايوا صافي صبحوا مزيان زوينين. انا درتهم تما في المعقله، كندير شوية كيكة هكا ديال الزيت صافي. ايوا هنا ايه كتبغي تعمر، قلت لها مرتضيل وداكشي، كتبغي تعمر هي ال bocadillo ديما. درت مطيشه ودرت، اما ساره راه ما تتبغي والو، فهمتوا، كتبغي داكشي كلشي ديما السيكيه. ايوا صافي اختي درتها ليهم. الزين المسرار حتى هو تيفيق ونشوفوا شنو بغا صافي، وتندير ليهم هكا ونخليهم حتى يبردوا عاد ندير ليهم السلوفان. ايوا هادشي ما كان اخواتي، هم تيفطروا يلبسوا حوايجهم. شوف اللي داخله عندي هنايا للقناة ديالي وبلا خبار راجلها، سمعتي الاخائن، ما تدخليش عندي، ما كتشرفينيش. دايرة compte لان هذاك راه حساب، هذاك حساب دايراه، وكتدخلي عند هذه وكتدخلي عند هذا وكتفرجي في تيك توك. خاص راجلك يعرف بانك تدخلي للسوشيال ميديا. هو مسكين كيضل يضرب في تمري ويقول لك مراتي انا ما كتعرفش هذا الشيء، واجي تشوف مراتك حميده اش كدير من موراك. سمعتي ولا لا؟ ما تشرفينيش تكوني عندي هنايا، سمعتي هذيك الخائنه؟ يلا جمعي كراوعك وما تباتيش هنا. يلا القناة ديالي اللي دخل يحترم مرحبا بي بألف، اللي ما محترمش غنعطيه علاش كيدور، سمعتوا؟ يلا. انا راه كنضر وضرتي راه خايبة تقدر تبكيك، ولكن اختي انت اللي قلبتي عليها. المهم ما علينا كبيده، نوضي جمعي كراوعك اختي وصايبي شي همبرغيسات لوليداتك اختي باش تدخل بنتك وتقول لك شكرا بن امامه بنينه جات الهمبرغيسه كدرتي لي عجوج. جات فرحانة اليوم بنتي بها. اليوم اللي شاركت معكم البارح درت فيها الفلفله والثومه والبصله، جات بنينه يا اختي، شهاتني فيها بنتي ايه، قالت لي ماما زوينة زوينة بزاف، قالت لي احسن من هذيك ديال السبيناكا اللي درتي هذيك النهار. قلت لها كلشي خصو يتكال، غندير لهم حتى ديال الحوت. صافي درت هنا شحرت شوية البصله شوية مطيشه شوية الخس، قلت لها اليوم صايمه البنات الله يقبل. اسماء شحال بقى لك؟ ما بقى ليا قد ما فات، بقاو ليا 3 ايام. تبارك الله ما شاء الله اختي، 52 يوم بقات ليا منهم 3 ايام. هانتي شوفي اختي ديال دارك، سمعتي يا باردة الكتاف، نوضي تقعدي صوبي داكشي ديال دارك، هادشي ما تقدريش عليه، تقدري على المعيور والهضره الخايبة، ياك الخائنه. المهم هنا ودرت عصير واحد ديال عصير l'avocat، يا سلام. ايوا خيتي يلا نوضي جمعي اختي، ملي لقينا الكنافه ما بقى عذر، ياك هذيك شحال هذه كنا لقينا العذر، ما بغينا نصايبوها، ما بغينا نصايبو الشوكولاتة de دبي، ما كايناش الكنافه. ايوا اختي لقيتها، هي اختي غنصايب لهم واحد الطارطه البنات اللي دايرين عليها حاله في المغرب يا اختي، وساهله ماله، يعني كلشي المشكل هو في الكنافه. هنا خويتي راه كنهضر مع بناتي، لبسوا واحد القفاطن كانوا وصلوها البنات، فصلت لهم كنقول لهم دوروا ليه دابا نشاركهم معكم، كنفصل انا داكشي اللي بغيت انا في دماغي انا وبنياتي. المهم ما بقاوش عندهم القفاطن، ما بقاوش. قالت لي ماما واش نبان؟ قلت لها لا سيري دابا تنوريها لهم انا وياهم، وعاد باقيين وحدين اخرين عاوتاني جايين، يعني ما بقاش عندهم ما يلبسوا، فهمتي؟ فما كنبغيش هذاك اللي كيكونوا بحال بحال كلشي بحال بحال، ففصلت شي حاجة لينا. ايوا هادشي ما كان، وصلوا شي وحدين وباقيين وحدين اخرين عاوتاني. المهم حتى من بعد نشاركوا، لقيت الوقت اليوم الكبيده ديالي غادي نشارك ما لقيتش خليتها الغدا صافي. المهم هنا الكنافه خيتي غادي ندير لهم، غادي ندير لهم هذيك الكنافه ديال الكريمة زوينة يا البنات. المهم والشوكولاته دبي خصني تنجيب لي هذيك ال partie ديالها، ولا عندي دوك ديال الشوكولات الصغار. المهم ما علينا، الراجل تا هو عيط لي قال لي ديري شي حاجة للغدا، ديري شي حاجة للعشاء. يعني فيه الجوع فهمتي. صافي درت هنا واحد الطاجين ديال الكبده صافي ديال الحولي، كتعجبني في الطاجين كتكون فتية بزاف. هنا قرطت البصله والثومه وغادي نخليها هنا ساره قالت لي ماما وريني، قلت لها سيري تندير فيديو بوحدي، سيري تنوريهم بوحدي، قالت لك ماما ديري فيديو وريهم. لبسوهم جاهم غزالين يا خيتي. المهم فصلت انا وبنياتي بحال بحال، وفصلنا حاجة اختي اخرى بحال بحال عاوتاني. ونوض اخيتي العيد راه جاي، تبقى ما دفعتيش جلالبك ودفعي جلالب اخيتي، حيت هاد العامين البنات كنت كنتعطل بزاف، ولكن كانوا عندي ظروف فهمتي، ما كانش كيوجد ليا شحال من حاجة في بلاصتها وشحال من حاجة اللي بغيت انا. فدابا اختي غادي نفصل على خاطري اخيتي، خاطر خاطري. وهذاك الشيء اللي بغيت انا اللي مصورو عقلي. ايوا صافي هنا درت اخيتي كتشحر مع البصله والثومه، من بعد غنزيد عليها مطيشه والزيتون والربيع وصافي خوتي. هادشي ما كان. يلا نحس ولدي اختي، يلا زيدي نحيدو لنا هاد العجب نشوفوا اختي هادشي كي غيخرج. اول مرة اختي كنصايبها، اول مرة كنخدم بالكنافه، ما كذبش عليك اختي ما عرفتش كيفاش. المهم هنا ما عرفتش واش درت بزاف ولا شوية، ما عندي هذيك غير لاطا وحده ديال ال pistachio، شتيها صغيرة. فحاولت ما نكثرش وصافي. صافي هنا كنديرها مع شوية الزبدة كتحمر مزيان احسن من الفران، الفران كياخذ شوية الوقت. هنا دغيا مع العافية مجهده دغيا غادي تحمر. ايوا صافي اختي، هنا هي غادا كتحمر، الطاجين ديالي راه كيطيب. ايوا ها انت ال pistache، المهم ريحتها شوية ما خضراش بزاف، هذه ما خضراش. انا كنشوف كريمات ديال ال pistache كيكونوا خضرين. صافي كبيت هنا على النص وغادي نكب هذيك القرعة، ما فيهاش بزاف البنات، شتي ما فيهاش بزاف. صافي وكنخلط. المهم شتي الحمد لله كبيتي شوية، ما كبيتش كلشي. المهم ها هي كتخلط ليا، نقصت الشيء الاخر غادي نخليه. ما عرفتش البنات واش كنحتفظ بهذاك اللي مقرمل البنات نعاود نستعملو ولا ما نعرف. ما عمري ما خدمت بها، ما نكذبش عليك، انا راه ما كنتلاحش شي حاجة ما كنعرفش ليها، ولكن الحاجة اللي كانوا فيها جوج مكونات وهذه نزعم عليها، فهمتي؟ الا شفتها نديرها، mais الحاجة اللي ما كنجرب ما عنديش مع التجارب اختي. هنا غادي نديرها بالكريمه كما قلت لكم، ماشي شوكولاتي ديال دبي، ديال هذيك الاخرى الكريمة. هنا غنصايب الكريمة ديالي، درت اناطه وحده كانت في الثلاجة، ضروري خصها تكون في الثلاجة، وجوج معالق كبار ديال الفروماج وواحد الفانيلا. صافي هنا الكريمة ديالي راه كطلع البنات. جيت هنا كنت بغا نديرها في ال moule، mais هذاك الشيء عندي قليل، فهمت؟ ال moule داير غتجي دايرة واعرة بحال طارطه ديال كيسو، غتجي واعرة. mais صافي درتها في الزليفات، حاولت هكذا نعمرها الجناب كاملين شفتوا، وغادي ندير الكريمة ديالي الوسط. ها انت غندير الكريمة ديالي الوسط شتي صافي، وغادي نعاود نغطي عليها بال pistache بسميتو بالكنافه وال pistache شتي صافي. ها انت غادي نغطي عليها ونخليها وغادي نقلبها وندير فوق منها الشوكولات. عرفتي شنو؟ ال pistache ما بقاش ليا باش نزين، التزيين ما بقاش ليا. تا درتو كامل عاد تفكرت اختي. هاني هنا غادي كبيتهم البنات شفتوا، ها انت ما دخلتهم لا الثلاجة لا والو، ها انت قلبتهم شتي كيتقلبوا. صافي هنا الشوكولاط غير هذاك النوتيا ذوبتو شوية وكبيتو من الفوق. شنو ناقص هنايا من الفوق؟ هاد الشوكولات ناقص ال pistache عاوتاني البنات. واو، المهم لحد الان راه كلشي زين اخيتي، واجي دابا مرحلة التذوق. زيدي اخويتي، راه وحدين راه معرمين عليا انا ما نعاودش ليك، ها هما غيذوقوا هما الاولين كلهم قال لك بغاو يذوقوا. ايوا ما نعاودش ليك، جات زوينة وبنينه عجباتهم الدراري. صافي الدراري ملي تعجبهم الحاجة عارفين القضية ناضيه. كلاوه قلت لهم اخرى ما تقيسوهاش ديال عبد الله، تيجي تا هو يقول لنا الراي ديالو. واعرة البنات، ناقصه من الفوق décoration ديال pistache باش تخلط مع الشوكولاط تجي top واعرة. اختي ها انت ها انت ها انت ها عبد الله اختي سليم كيضحك، كلاوه عجباتهم زوينة. عرفتي كانت ناقصه يا اختي ال pistache من سميتو. شوف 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 يا اختي، شوف شوف زوينة زوينة زوينة. المهم ديكور من الفوق خاصها تكون عندها ال pistache باش كتجي زوينة من الفوق. مذاق قال لك زوين. والله الا اول مرة كندير شي حاجة يعني اللي المذاق زوين، عرفتي مع الكريمة وداك الشيء زوين. نعاودو عاوتاني نديرو هاد الاخرى ديال الشوكولاط دبي، بغاو الدراري هذيك زوينة. عبد الله عجباتو عبد الله، عرفتي الحاجة تعجبو تعجبو، ما تعجبوش صافي تيقول لك لا ما عجبني والله. وبنينه مع سميتو بنينه. ها انت دور هنا شوفي اختي، شوفي شتي زوينة كذبوش على الله. السوشيال ميديا كيديروها المشوات بكل صراحة، بنات دارهم والله الا بانوا في السوشيال ميديا، سواء في ديور باهم ولا ديور رجالاتهم. السوشيال ميديا كيديروها العيالات القادات اللي وجههم بيض وقلبهم بيض بكل صراحة. اما المدلولات بحالك والمشوات الخائنات اللي كيتخباو مور ال commentaire هما هادو الحقيقيين. انا كنسميك مشوهة وخائنه، لان راجلك وما جيبش لك خبر انك تكتبي هاد ال commentaire، فانت اكبر خائنة واكبر مشوهة على وجه الارض. كيخرج من الباب وانت كتخرجي من الشرجم بكل فخر. لالياتك صحابات السوشيال ميديا، خصك تكوني لاله مولاتي باش تخرجي بكمارتك للسوشيال ميديا للعالم وتواجهي. شتي باش كتحسي براسك؟ كنحسو بحال شي حرب، ياك ما تقديش عليها انت. commentaire واحد قلت لك انت تلاحي من ال troisième étage، تقديش عليها، عندكش الوجه ليها، عندك الوجه باش تخبي وتكتبي commentaire بكل صراحة. ابنت دارهم، حنا بنات الجيران. الله يعطينا وجهك. ام اختي ما عندي ما ندير به الا كان بحال هكذا عام مدلوله بزاف عليك. حنا مستورين. اعتذر اختي، هذه ماشي ستره. هذه ماشي السترة اللي كديري الكونطات من مور راجلك، هذه كنسميها خيانة، خائنة زوجها. وغنعاودها ونقولها، خائنة زوجها. قالت لك واش ضروري راجلي يعرفني انني كنكتب لك وكندير commentaire؟ ضروري ان راجلك يعرفك راكي كاينه في السوشيال ميديا. مادام دايرة compte وما كتبانيش وكتكتبي لعباد الله وراجلك عند بالو انه ما عندكش مع هذا الشيء، اذا انت يا خائنة واكبر الخائنات. كاع اللي تقرصوا هنايا خائنات. انا كنهضر على دائما كنجاوب مالي ال commentaire، وكنقولها لكم دائما، كنقول لكم انا كنجاوب صحاب ال commentaire، الناس الخايبين، الناس الزوينين لا يحتاجوا انني راه باينين من ال commentaire، باينة انك مؤدبة وزويونه، ما نحتاجش انني نقول لك انتيا مادام نقصتي، الا مادام ضراتك خائنة خائنه. راجلك خصو يعرفك انك دايرة compte في السوشيال ميديا، مادام مخبيه عليه ومدرقه عليه خائنه. هزك راوعك وما تباتيش هنا. عجبتك قناتي؟ مرحبا بك، نهزك فوق راسي ونرحب بك. ما عجبتكش قناتي؟ الباب الحباب، الباب عندي واسع، ما شدكش بالسناسل، الفلوس كيدوزو ال compte ديالي. عجبك الحال ولا ما عجبكش؟ خدامه مدخله ال salaire، وقيلا انت اللي كتصيفطيه ليا، non؟ مسكينه. عجبك الحال ولا ما عجبكش؟ خدمة وبوراقيها وسطحي الحيط، ما قديتيش عليها، اش غندير لك اختي؟ حياتك هادي. على اللي كيبانوا في السوشيال ميديا مشوهات، مشوهة هي انت اللي من مور ال commentaire وكتخسري في الهضره، انت اللي مشوهه. المشوهه هي انت اللي راجلك ما جايبش لك الخبر انك دايرة السوشيال ميديا. يلا، حيت انت ما كتمرقوش، ما كتبغوش تقوا الله. الحقيقة انا كنقولها، ولكن راه كضركم. كاع اللي كتنقصوا وبديتو كتهضروا خائنه. تعجبك الحال ولا ما عجبك؟ عجبك الحال جلسي في القناة ديالي، ما عجبكش الحال هزي كراوعك وما تباتيش عندي. سالينا اختي، ما جرك بالسناسل ما والو. روتينياتي كنديرهم وبكل افتخار وبكل احترام، اكثر من الاحترام. بحال وحده كاتبه ليا قالت لي والله الا قالت لك الصح، مدرقه وجهها ومبينه صدرها. شتي ها العاقصات اللي كيهضروا على المشوهات، الصدر مبيناه هكا من فوق كله باين، وجهها دايرة عليه قلب، هي كنمشوها هكايا. ها تبينوا لحمكم وتدرقوا وجهكم يا المشوهات يا بائعات جسدهم. يلا نزيدوها على الخائنات. ايوا اللي ما عجباتهاش اختي، اللي ما عجبتهاش تدي ال abonné وتزيد، حيت ما كنتخلصش على ال abonné انايا. بسلام عليك. ايوا شتي، راه حيت نتوما ما كيعجبكمش، كتصحابكم كنبداو نحترموكم، mais كطلعوا هنايا. ايوا اختي طلعي هنا نعطيك اختي على قدك. سالينا اختي، والله العلي العظيم. تحبوا كنخافوا منكم ولا صافي. وحده قالت لك ايوا نحيد ال abonné، وسيري ال abonné تشلي بيها يا الخائنه، سيري ديها وديها معاك. ما كنتخلصش انا على الابونيات، اخبارك ال abonné ما كيخلصوش عليه. كاع تقرصتوا في هذا الفيديو الاخر، اذا كاع نتوما خائنات، تقرصتوا قرصة كبيره، حيت اللي هضر تقرص. سمحي لي اختي، عندها الصح، ما قالت لك العيب، العيب هو اللي دايرة نتيا مصوره الجسم ديالك كامل حتى لفمك ومدرقه كمارتك. شنو كتسميها هذيك؟ ماشي شوهه يا المشوهه؟ انت دابا راكي اكبر خائنه. كاع اللي هضروا دابا راهم تقرصوا. سالينا، كنهضرش على الناس الزوينه، انا دائما كنجاوب مالين الكومونتيرات، مالين الكومونتيرات. كتهضر خايب وكتعير، اذا هي خائنه. مادام هضرتي تقرصتي. قالت لك وحده ضروري نقولوها لراجلك. اختي ضروري تقوليها لراجلك، ضروري يعرف راسك راجلك راه في السوشيال ميديا، لان راجلك كيمشي يقول صباحو صحابو مراتي ما عندهاش السوشيال ميديا. ماشي خيانة هذيك؟ ها هو مسكين كيخدم ويردم، عند بالو مراتو راه ما عندهاش السوشيال ميديا، وانت يا صاحبتي داخله كتعيري في الكومونتيرات للناس وكتكتبي للناس. شنو كتسميها هذيك اختي؟ معلوم انا راجلي اختي، انا قلت لك يصوني عليا وما نجاوبوش، كيقول لي واش كنتي كديري فيديو؟ اذا راه عارفني اشنو كندير. سالينا، مادام تقرصتي ونايضه كتهضري اذا خائنه. مسالينا، عجباتك القناة؟ مرحبا بك، نفرش لك الورد، نهزك فوق راسي وتعرفيني نديرها. ما عجبكش الحال، الباب وسع من كتافك، لا انت ولا الاخرى، ما عندك ما كتعطيني فدس، وخدامه انا على راسي. وسالينا، في السوشيال ميديا عجبك الحال ما عجبكش الحال، ما عندكش كمارته. لاله مولاتي كتوقف قدام الكاميرا، وهي هذه لاله مولاتك واقفة قدامك كي جيتك، فهمتي؟ خدامه على راسي وشاد كنشد عليها salaire. كيتك انت اللي ما كرهتيش ما انا كنهضر دابا على الناس اللي خايبين، ما لقيتيش الكماره. ها انت ديري بحال هادي، تصور الجسم ديالها كامل وتدرق وجهها. ها هادو هما اللي كتسموهم، والله يعطينا. ما عندي ما ندير بكمارتك، اش بغيت ندير بها؟ سيري حنينتي سيري، لا انت ولا الاخرى. ما كنهضرش، قلت لك على الناس الزوينين. الناس الزوينين خليكم راكم زوينين من كومونتيراتكم. من الناس الخايبين اللي كينقزوا هادوك الخائنات، واي خائنة ما عجباش الحال خرجي عليا، ما تشرفينيش تكوني عندي انا، لانك خائنة. مادام زوجك لا يعلم بماذا تفعلين فانت خائنة واكبر الخائنات. وما تعاوديش معايا. يلا سيري بعدي مني، ها راجلي صيفط ليا message. يلا.